الحمد لله الذي جعل العلم حياة للقلوب ونورا للأبصار وسراجا للأمم. الحمد لله الذي شرف العلم فرفعه ورفع أهله فأعلاهم وجعلهم مصابيح الدجى وأعلام الهدى. نحمده حمد العارفين ونشهد أن لا إله إلا الله إلها تفرد بالعلم والحكمة واختص أولياءه بالفهم والبصيرة. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام العلماء وقدوة الحكماء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما ذكره الذاكرون. أيها الإخوة الكرام عباد الله، إن من أعظم نعم الله تعالى على هذه الأمة أن جعل فيها العلماء الربانيين الذين حملوا كتاب الله وحفظوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانوا منارات هدى في ظلمات الفتن والجهل. أيها المسلمون، إن العلماء ليسوا أناسا عاجزين، بل هم ورثة الأنبياء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. فأي شرف أعظم من هذا الشرف؟ وأي منزلة أرفع من أن يكون العالم وارثا لميراث النبوة؟ إن العلماء هم ورثة الأنبياء وحملة الشريعة ومشاعل الهدى في ظلمات الفتن، فبهم يعرف الحلال والحرام، وبهم تحيا القلوب بعد موتها، وبفقدهم تضل الأمم وتنتشر الجهالة. أيها الحاضرون، إذا أظلمت الطرق فأين المصابيح؟ إذا أظلمت الطرق فأين النور؟ إذا اضطربت الأفكار فمن يهدي؟ إذا تزاحمت الآراء فمن يميز الحق من الباطل؟ إذا تكاثرت الفتن فمن يقف ثابتا؟ إنهم العلماء الذين حملوا الدين في صدورهم وصانوه بأعمالهم وبذلوا أعمارهم ليبقى النور متقدا في الأمة. قيل حقا: العلم نور يضيء الدروب، العلم نور يضيء الدروب، والجهل ظلمة وإن تزينت. أيها الحاضرون، إن الله تعالى لم يجعل النور في الأموال ولا في المناصب، ولكن جعله في العلم ورفع أهله فوق الخلق درجات. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال سبحانه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فدلت هذه الآيات على أن أهل العلم هم أهل الخشية الصادقة، لأنهم عرفوا الله فخشوه وأطاعوه. وقيل في العلماء: هم النجوم لأهل الأرض إن طلعوا، هم النجوم لأهل الأرض إن طلعوا، يهدى بهم في ظلام الليل والظلم. وقال صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. أيها الإخوة، العلماء هم حماة الشريعة وهم حراس العقيدة، وبهم تعرف الأحكام، وبهم تدفع الشبهات والفتن. أيها المؤمنون، إن العلماء هم ورثة الأنبياء. أن نوقر العلماء وأن نحفظ أقدارهم
وأن نحترمهم وأن نأخذ عنهم وأن نذب عن أعراضهم وأن نرد الأمور إليهم، فإن الطعن في العلماء طعن في الدين. قال بعض السلف: من أهان العلماء فقد هدم الدين وهو لا يشعر. يا عباد الله، إن المجتمع بغير علماء كسفينة بغير ربان تتلاعب بها الأمواج حتى تغرق، فالعلماء هم سمام الأمان، وهم الذين يبينون الناس دينهم ويصونون الشريعة من التحريف ويقفون في وجه الفتن والشبهات. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. متفق عليه. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يحفظنا علماء، وأن يبارك في أعمارهم وأعمالهم، وأن يجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.